هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بتكونون بألف خير وصحة وعافية. بفيديو اليوم بنات، طبعا هواي جتني تعليقات، اكثر من تعليق اجاني: رورا، شلون نزيد وزننا؟ شلون نكبر خدودنا؟ شلون شوية نساعد وزننا بانه يبين جسم يعني نقدر نقول متروس وحلو؟ طبعا بنات، اللي تتحرك هواية وعندها حركة دائما وما تشتهي، هذا شوية زيادة وزنها أصعب من غيرها. بنات، أول شغلة بزيادة الوزن لازم شو تسوين؟ لازم تشيكين التحليلات، يعني تروحين تسوين تحليل مال فقر دم، تحليل مال D3، تحليل مال غدد، تحليل مال هرمونات، تروحين تشوفين شنو عندك مشكلة، okay؟ لأن هذين التحاليل قلنا عليهن يا أما يزيدن الوزن هواية يا أما يقلن الوزن هواية، خاصة الفقر دم، يعني إذا صار عندك فقر دم ما تشتهين تاكلين نهائيا. فأول شغلة والأهم هم الفقر الدم، تروحين وتشوفينه، روحي للمستشفى وسوي هذا التحليل حتى تشوفين عندك هذا الفقر الدم لو لا. okay، هسه تشيكتي تحليلات، ما عندك شيء، ما عندك لا فقر دم، لا مشكلة بال D3، لا مشكلة بالهرمونات، تجين شو تسوين؟ بنات، مشروب يزيد الوزن بسرعة اللي هو تجيبين حلبة من العطار، تروحين للعطار تقولي له اريد حلبة مطحونه او الافضل، تاخذين خاشوقه من الحلبة وتفورينها بكوب او كوبين مي، okay بنات؟ وتصفينها وتخلطين وياها حليب، okay؟ اي حليب انت حابته، اي نوع انت تشربينه، تخلطين وياه حليب، okay؟ وتخلينه بالثلاجة. هذا المشروب لازم تخلصينه مثلا خلال النهار، او مو يعني تشربين كمية كبيرة، المهم اشربي معدها. الحلبة تخلي تخلصين من الالتهابات، من الرمل، وتساعد على تصفية البشرة وزيادة الوزن همينة وتكبر خدودك، okay؟ فالحلبة بس العيب اللي بيها مو حلو انه ممكن ريحتها مو طيبة، طعمها مو طيب. ممكن تخلين وياها، تفورين وياها نعناع وتخلين وياها شكر، هذا شوية الشي راح يقلل من الريحة مالتها. ثاني مشروب بنات همنا يزيد الوزن اللي هو التمر والحليب والمكسرات، مثلا جوز او لوز، okay بنات؟ وتحطون وياها موز، تحطونها بالخلاط وتسوونها على شكل عصير، هم تخلونها ببطل وتخلونها بالثلاجة وهم تشربونها خلال النهار، هذا يزيد وزنك، okay بنات؟ هسه عرفنا مشروبين وعرفنا لازم نشيك الغدد والتحاليل هذني. والشغله الرابعة بنات، ممكن تروحين لو صيدلية تقولي له اريد مشهي. طبعا هذين الاشياء كلهن اللي قلنا عليها لازم نسويهن. تروحين لا تجيبين مسمن، لان المسمن مؤقت وراح بعدين ينزل من وزنك وراح يصير خطوط بجسمك وراح يخرب جسمك، okay؟ اخذي مشهي، يعني فاتح للشهيه، ما يزيد الوزن بس يخليش تاكلين، okay بنات؟ خلال النهار لازم تاكلين اكثر من ثلاث وجبات. احنا نعرف لازم ناكل ريوق وغدا وعشاء، انت لازم تزيدين بهذول الوجبات، يعني مثلا اقعد بالليل مثلا الساعة 11 ب 12 اسوي لي وجبه، ادخل بوجبات اكلي مكسرات، okay بنات؟ اكلوا بوتيتا، لانه البوتيتا هواي بيها نشويات فساعد كلش على زيادة الوزن. الصبح يعني ما اتريق اشياء هيك خفيفه، لانه انا اريد ازيد وزني. نتريق مثلا بوتيتا، نتريق بيض، ندخل المكسرات بالريوق وقلاص حليب، هذا الشيء راح يزيد وزنك. ودخلوا مثلا النوتيلا، الاشياء الحلوة مثل كاكاو وهاي غيرها، هم تزيد الوزن. هذا بس اتبعوا هذا النظام وان شاء الله شهر راح تحسون وزنكم زاد، لا اقل، يعني راح فترة قصيرة راح تحسون انه وزنكم زاد، okay بنات؟ وقلت لكم لا تاخذون مسمنات، لا تاخذون اي شيء مو زين يضر بالصحه. هاي المشروبات كلها طبيعيه، بالاضافة الى انه مشهي يعطي ابو صيدلية كلش عادي. وابتعدوا عن الدكسن وهذني له سلبيات كلش كبيره. ولهنا خلص الفيديو. اذا حابين اي فيديو اسوي لكم اياه هم اكتبوا لي بالتعليقات على مود اسوي لكم اياه. احبكم هواية واشوفكم بالف خير ان شاء الله فيديو جاي. bye bye.